Okay، so رغوت اجت الصبية اول شيء قالت لي شو بدك تشربي؟ قلت لها شو عندك؟ قالت لي عصير برتقان، عصير رمان، وجلاب. جلاب. قلت لها شو هاد جلاب؟ ام رغود عملت ما بتعرفي الجلاب؟ ما بتعرفي هي هي. قلت لها ما بعرف الجلاب. So تفضلي. هندوق لاول مرة الجلاب. هو الجلاب هو مشروب رمضاني. Okay. انا حكيت لها انه بيشبه الفيمتو بس هو مو فيمتو. Okay، هو فيمتو ولا فيمتو؟ فيمتو. بال M؟ بالميم. Okay. بال M؟ بالميم، بال M. احكي لنا رايك فيه وشو بتحسي طعمه. انا صراحة ما بعرف اشرح طعمه. Wow. والله عجبك؟ ايه، شو طعمته؟ مو تمر هندي، لا. غريب طعمه، مو تمر هندي ومو فيمتو، هيك بالنص جاي. والله شيء قوي، بنصحكم فيه اذا انتم ما جربتوه. انا جربتوه، جربوه. بدك؟ قيميه من 10. 8. بحب التمر الهندي، انا تمر هندي girl. انا صراحة ما بحب التمر الهندي، بس فيمتو حلو. انا كيف بشرب الفيمتو؟ لازم تضيفي له مي، no؟ سبرايت. والله بجيب الفيمتو.